اليوم في برنامجكم أطفالنا. برافو عليك صديقتي سونيا. لاباس عليك؟ لاباس فنكوش، وانت لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. قولي لنا شنو موجده لينا اليوم؟ إذا فنكوش كيف ما كنديروا ديما، كل حلقة كيكون عندنا الفقرات ديالنا متنوعة، وكل فقرة كتكون مليئة بالنشاط والحيوية، وكنتعرفوا فيها على شي حاجة جديدة. يبي. ودابا أصدقائي غادي ندوزو لأول فقرة ونشوفوا صديقنا فنكوش شنو موجد لنا في الفقرة ديال قوة الذاكرة وقوة الملاحظة. شنو هادشي يا فنكوش؟ وانا اللي خاصني نسولك شنو كاين تما. بانوا ليا الخضار وبانوا ليا الفواكه، وكاين تما حتى فواكه البحر. فراولة، نجمة البحر، فطر، يقطينة، خص، تفاح. برافو عليك صديقتي سونيا. يلا أطفالنا باش تعقلوا عليهم مزيان مزيان غادي نعاودهم مرة أخرى. فراولة، نجمة البحر، فطر، يقطينة، خص، تفاحة. صافي؟ عقلوا عليهم مزيان أصدقائي. فشي شوية فنكوش غادي يقول لنا أبغى كدبغى وغادي تختفي الصورة. صديقتي سونيا. نعم فنكوش؟ الأصدقاء ديالنا واجدين؟ إذا أنا غادي نحسب على 5. بلاتي نشوفوهم واش واجدين. صافي عقلتوا مزيان؟ يلا فنكوش. إذا ركزوا مزيان في الصورة. 5 4 3 2 1. أبركدابرا وتختفي الصورة. اختفت الصورة أصدقائي، باقيين عاقلين؟ فنكوش كيف ما العادة خاصنا نقولوا لك شنو كان في الصورة. هيا صديقتي سونيا، شنو هما الست الأشياء اللي كانوا في الصورة؟ يلا أصدقائي أنا وياكم. برافو. فراولة، تفاح، يقطينة، فطر، نجمة البحر. باقي لينا وحده فنكوش. طبيعة الحال صديقتي سونيا بقات لك غير وحيدة. وتقدر فنكوش تقربنا من الجواب بحال اللي درتي لنا ديك المرة. هي من الخضر. خصنا فنكوش. برافو عليك صديقتي سونيا، برافو عليك. إذا نشوفوا كاملين الصور اللي قلتيو لينا. فعلا كانت فراولة، ثم كانت نجمة البحر، ثم الفطر، ثم اليقطينة، ثم خص، ثم تفاحة. برافو فنكوش. ودابا فنكوش شنو غادي نديرو؟ غادي نقولهم بالترتيب، غادي نعطيو الأرقام لكل وحدة. واخا فنكوش. يلا رقم 1 فراولة، رقم 2 نجمة البحر، رقم 3 فطر، رقم 4 يقطينة، رقم 5 خص، ورقم 6 تفاحة. يلا أصدقائي عاودوا ركزوا مزيان في الصورة أنا وياكم. بام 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 5 بام 4 بام 3 بام بام 2 1 وتختفي الصورة. مشات الصورة أصدقائي، وغادي نتسناو السؤال ديال صديقنا فنكوش. أصدقائي واجدين؟ حنا واجدين. صافي حيدتي لينا الصورة فنكوش، غير طرح السؤال ديالك. رقم 4. شنو فنكوش؟ رقم 4 شنو كان فيه؟ رقم 4 1 فراولة، نجمة البحر، فطر، يقطينة، خصنا فنكوش. لا صديقتي سونيا. رقم 4 فنكوش. رقم 4 يقطينة. برافو عليك صديقتي سونيا، ولكن تنتأكدوا في الصورة. واخا فنكوش. عطيني شنو كان في رقم 2. رقم 2 سهلة فنكوش، كانت هي؟ نجمة البحر. برافو عليك صديقتي سونيا، ويلا نتأكدوا أنا وياك والأصدقاء ديالنا. كيف ما كتشوفوا أصدقائي طرح علينا صديقنا فنكوش 2 ديال الأسئلة. السؤال الأول ديالو كان هو أشنو كان في الرقم 4؟ الرقم 4 كانت فيه يقطينة. لا برافو عليك خوي. صديقتي سونيا. وقال لنا من بعد شنو كان في الرقم 2؟ قلنا ليه كانت نجمة البحر. برافو عليكم أصدقائي الأطفال. برافو عليكم أصدقائي، حيت الأجوبة ديالكم كانت كلها صحيحة، وأنا ما عندي ما يتسالكم في هذه الفقرة حيت كتركزوا معنا مزيان مزيان. كيف ما عرفنا أن هذه اللعبة سميتها قوة الملاحظة
وقوة التركيز. وانتم هاد الشيء كامل عندكم، ما عندي ما يتسالكم. يبي. فنكوش وي صديقتي سونيا، مستعد؟ دابا غادي ندوزو الفقرة اللي كلها حركة وحيوية، واللي هي فقرة الرياضي الصغير. يلا هو معنا. يبي. إذن أصدقائي وصلنا لفقرة ديال الحركة والنشاط والألعاب، فقرة الرياضي الصغير. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي تكون واقيلا بانت لكم اللعبة. بانت لكم؟ برافو عليكم أصدقائي. عرفتي شنو قالوا لي فنكوش؟ وي صديقتي سونيا، قالك فاحنا كنشوفوا بزاف ديال المسارات ياك، ولكن باش عرفوا أن اللعبة هذه غتكون هي لعبة ديال القفز. غادي يكونوا عرفوها الأصدقاء ديالنا بالكيس الأزرق. برافو عليك حتى انت فنكوش، راك ديما على بال. اذا اصدقائي فانا اليوم ما غاديش ندير الحركات التسخينيه كيف ما قلت لكم البارح. فنكوش مره انا كيجيب لي اللعبه ومره كيدير الحركات التسخينيه، فانا اليوم انا اللي غادي نلعب وهو اللي غادي يقوم بالحركات التسخينيه. يبي ماشي مشكل صديقتي سونيا. شفتوا كيف فرحانه اصدقائي؟ عقلتوا شحال هادي فاش فنكوش غير كنا كنقولوا ليه انت اللي غتقوم بالحركات التسخينيه وكيولي عيان وكيقول لك لا انا راني دوزت الويكاند وانا كندير رياضه. دابا شوفوا فنكوش ولا مجتهد ونشيط. نعم صديقتي سونيا. يلا فنكوش غادي نبداو بالحركه ديال الراس. هوبا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. شهيق زفير فنكوش. ودابا فنكوش غادي تقوم ب10 ديال الحركات على اليمين و10 ديال الحركات على اليسار. صافي؟ واخا صديقتي سونيا. يلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ها انت فنكوش غادي نديرو الجهه الاخرى، وعاد باش من بعد غادي نديرو شهيق زفير. واخا صديقتي سونيا. وحتى نتوما اصدقائي كنتمنى انكم تكونوا كديروا الحركات التسخينيه مع صديقنا فنكوش، حيت هو راه كيعجبو الحال بزاف ملي كتكونوا ناشطين معاه. هيا. يلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ودابا اصدقائي غادي ندوزو اللعبه ديالنا. غادي ندوزو الكيس. اصدقائي واش هاد اللعبه لعبتوها هذيك النهار في المنازل ديالكم؟ كيف ما كنت قلت لكم ضروري خاص يكون معاكم فرد من افراد العائله اللي يكون كبر منكم باش يحضيكم. انا فنكوش واجده. صافي؟ صديقتي سونيا، نعم فنكوش. غادي نشجعك انا والاصدقاء ديالنا. يلا فنكوش. اذا اصدقائي كيف ما كتعرفوا غادي نديروا هذا المسار ونمشيو نجيبوا كره ونجيو نحطوه هنا. فنكوش ناخذوا غير 5 ديال الكرات. واخا اللي بغيتي صديقتي سونيا. مستعده صديقتي سونيا؟ مستعده فنكوش. 3 2 1 وتنطلق. اوب اوب علي سونيا، علي. اوب علي سونيا، علي. وناخذوا اصدقائي علي الكره سونيا، الاولى. علي. علي سونيا، علي. بام بابا. برافو عليك صديقتي سونيا. وغادي نعاودوا اصدقائي عاوتاني حتى لتما نمشيو نجيبوا كره ونجيو نحطوها هنايا. علي سونيا، علي. علي سونيا، علي. بام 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 علي بام سونيا، علي. اوبا الكره الحمراء. برافو عليك صديقتي سونيا. واخا برزتني شعري يا فنكوش ولكن ماشي مشكل. سونيا، نعم. غادي نرفع معك تحدي عاوتاني. واخا فنكوش. المسار اللي كتمشي منه خاصك ترجعي منه عاوتاني عا باش تحطي الكره تما. ناخذ كره ونرجع من نفس المسار. عادي يمكن لك تحطيها في القرص. واخا فنكوش. صافي انا مستعده وموافقه على التحدي ديالك. علي سونيا، علي. علي سونيا، علي. علي سونيا، علي. كره برافو الخضراء. عليك سونيا. بام علي بام بام. سونيا، علي سونيا، علي سونيا. اوبلا. برافو عليك. دابا باقي لينا فنكوش 2 ديال الكرات. 2
ديال الكرات. يلا يلا أصدقائي. علي ثانية علي ثانية علي. اللون الزهري. علي ثانية علي ثانية أوبا. برافو عليك صديقتي يلا ثانية. فنكوش يلا يلا يلا. علي ثانية علي ثانية ثانية. أوبلا. ونهزو اللون الأبيض. وايت ثانية. ثانية. أوبلا. بام بام بام. لا راه غادي نرفع لك تحدي صديقتي سونيا. واخا حيدت الكيس. واخا حيدتي الكيس. يلا فنكوش واخا. شنو هو التحدي ديالك؟ هذوك الكرات 5 بيهم. خاصك ترجعيهم فين كانوا من بلاصتك. نهز هاد الكرة وخاصني نطيحها في هذاك الإناء. يا صديقتي سونيا. واخا فنكوش أنا متفقة. يلا. أوبا. للأسف. شي مشكلة فنكوش. بام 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 بام. يس. برافو عليك صديقتي سونيا. هادي فنكوش الكرة الصفراء. يس. اللون الأحمر. بارارارارا. أوب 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 أوب. باقي لينا اللون الزهري. 1 2 3 نركز مزيان. للأسف صديقتي سونيا. ماشي مشكله فنكوش. اذا اصدقائي كنتمنى تكون عجباتكم اللعبه وتلعبوها حتى نتوما كيف كنقول لكم ديما في المنازل ديالكم. ودابا صديقتي سونيا فين غادي نمشيو؟ لا ما غنمشيو فينا فنكوش. شنو؟ غادي نبقاو غير هنا حتى تغني لنا شي اغنيه عاد غادي نمشيو. بغيتي نغني لك شي اغنيه؟ فنكوش. ايوا قولي لي اش من نشيد بغيتي؟ اللي بان لك يا فنكوش واللي جا على بالك واللي بغيتي حنا متفقين نسمعوا ليه. لا زعما واش بغيتي شي واحد جديد اولا شي واحد ديجا غنيتو؟ شنو بان لكم اصدقائي؟ فنكوش الاصدقاء ديالنا عطاوك كامل الاختيار. ايوا نديرو واحد جديد. يلا. اقبلوا يا اطفال اقبلوا حول هذا الوطن اقبلوا وارتووا يا اطفال ارتووا من معين الظفر ارتووا. اقبلوا يا اطفال اقبلوا بم. حول هذا الوطن اقبلوا وارتووا يا اطفال ارتووا من معين الظفر ارتووا. أعيادنا الثلاثة عيد بعد عيد أعيادنا الثلاثة عيد بعد عيد عيد عرشنا استوى واستقلالنا أعيد. برافو عليك يا فنكوش وما عندي ما يتسالك حيت هذا النشيد جميل جميل جدا. أنا كيعجبني بزاف صديقتي سونيا. ودابا اصدقائي من بعد هذه الفقره الجميله ومن بعد هذا النشيد الاجمل ديال صديقنا فنكوش غادي نمشيو عند صديقتنا سلوى في فقره صيفية أطفالنا. شفتوا إكرام الحجرة اللي قلت لك عليها كي جاتك وراه هي اللي بسببها مسميه مدينة أزرو. زوينة بزاف. عجباتك؟ ولو تنبقى نجي لمدينة أزرو ديما في أي عطلة. صافي. كوكو اصدقائي. كوكو سونيا. كوكو فنكوش. إكرام عرفنا شنو عجبها في مدينه ازرو ولكن علي باقي. بصح علي شنو عجبك؟ انا عجبني سمك الترويشه، قالوا لي باللي لذيذ بزاف وبغيت ناكلو في شي طويجين. صراحة زوين بزاف علي. إكرام شبان لك؟ زوين. يم فنكوش ياك ما تنتشهيتي شي سمكة. وراه من البارح هو حاضي واحد السمكه وتيقول لي بلي راها بنينه. دابا فنكوش ما طلبتي غير الموجود خصوصا بلي هاد المنطقة معروفة بهذا النوع من الأسماك. السمك لا تخويت ولكن راه غادي نبغي ناكلها من ايديات ديال اصدقائنا الاطفال. فكرة زوينة هذا فنكوش. أنا غادي نفكر في هذه القضية ونمشي نوجد بها شي مفاجأة لأصدقائي ولكن نتوما غتسبقوني عندهم. صافي؟ يلا صافي. الدراري شوفوا فيا كاملين هنايا
عرفتوا علاش دابا حنا جالسين هنايا؟ شكون اللي عارف يقول لي شنو علاش؟ على اللعبوا عارفين هاد اللعبه ولا نخلي اكرام تشرحها لكم واخا؟ انا نعاود نشرحها لهم باش اللي ما عارفش يعرف. دابا نتوما جالسين لاحظتوا بلي كرسي ناقص. شحال حنا 9 وحنا عندنا هنا 8 ديال الكراسه. غادي يديروا لنا موسيقى، حنا غنبقاو كندورو وكنشطحوا. اي فوا غتحبس الموسيقى نجلسوا. اللي ما جلس كنقولوا ليه باي باي. متفقين؟ نديروا تجربه. يلا وقف يلا كلشي يوقف كلشي يوقف. بعد على الكرسي. يلا وقف نشوفوا هكا نشوفوا هكا يلا، يلا. نشوفوا هكا. ها اش كلشي يشوف يلا هكا، يلا نشوفوا. زياد. يلا سير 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 سير. نصفقوا يدينا الفوق نصفقوا الفوق ما نجريوش بشويه. هاي برافو ليلى. دابا نديروا هكا يلا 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 نديروا فوق هكا. فوق. سير سير. سير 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 سير. شكون شكون شكون؟ شنو نديروا ليها؟ باي ريتال، باي باي. باي. اش بقاي معايا وحنا ندورو. غتبقى معايا ريتا صافي. يلا يلا غنقصوا نشوفوا كرسي واحد بلاتي بلاتي دابا بابا. نلقى يلا حد معايا شكون اللي غادي. انا جيت بالزربه وربحت. شفتوا؟ فين كنتو تعطلتي علينا؟ عرفتي وجدت لكم واحد المفاجاه زوينه. واخا تعطلت بغيت نعاود نلعب معكم. عرفتي زوينه اللعبه سمعتها مني كنت جايه. اها احنا نزيدو كرسي. صافي. على جبنا كرسي. تعالي سلوى. معنا حتى النهايه. باقي. يلا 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 فوق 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 فوق. شنو مدينة السواق؟ سلوى. باي باي. اجي حنا ما كنقولوش باي باي. صافا برافو صافا. علي. زيدي الفوق دابا زيدي الفوق. اقول لعلي الصديق ديالي باي باي. علي الغزالات علي الغزالات. لا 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 برافو صافا. علي صافا علي صافا علي صافا علي. واخا كنشجعوا حتى ليلى وصلت حتى النهايه. برافو عليك. بجوجكم بطلات صافيتو اصدقائكم ابطال. اذا دابا نشطنا ياكم. انا قبيله فاش تعطلت عليكم عرفتوا فين مشيت؟ لا مشيت وجدت لكم واحد البلاصه زوينه وحتى تاكدت بلي غادي تعجبكم عاد جيت. انا غنديكم اليوم لواحد البلاصه زوينه. عرفتوا علاش؟ حيت نتوما فنيونين. نمشيو دابا؟ لا لا بنتو ليا فيكم نعسيك عاد كنتو ناشطين. واش نمشيو دابا؟ صافي تبارك الله عليكم. يلا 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 نمشيو. يلا يلا يلا. السلام عليكم استاذه فاطمه. وعليكم السلام. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله بارك الله فيك. اصدقائي كي جاتكم المفاجاه؟ زوينه. علي كي جاتك انت بخصوص المفاجاه؟ عجبتني بزاف عزيز عليا الحوت. شتي راني فكرت فيك وجبت هاد الحوتات وجينا عند استاذه فاطمه باش تورينا كيفاش غادي نطيبوهم. مرحبا بكم. اذا استاذه فاطمه باش غادي نبداو؟ غادي نبداو بالحوته وغادي نقول لكم بعدا باش كنحتاجو باش نطيبوا هاد الحوته. واخا. عندنا زيت الزيتون، ورق الرند اللي معروف بورق سيدنا موسى، الزعتر، اليازير والزعتره والملح والابزار. اكرام وعلي نشوفوا واش اصدقائكم عقلوا عليهم وقدروا يتعرفوا عليهم حتى هما. صافي علي اكرام اصدقائكم قدروا يتعرفوا على المقادير. اييه سموهم كاملين. صافي تبارك الله عليهم. اذا استاذه فاطمه باش غادي نبداو؟ غادي ناخذوا شويه زيت الزيتون
اصدقائي يخدموا معاك في دقه هما غادي ياخذوه معايا في الدقه. يلا عيلي الزيتون الزيت نديرو هكا غناخذوا شويه ديال زيت الزيتون. زيت الزيتون. هذا زيت الزيتون. خوي زويته، ندير زويته هنا شويه في الطبسيل. يلا اجي شد معايا كب شويه الزويته. شوفي زيدي شي استاذه خويا شويه بزاف. صافي بارك. بلي الحمد استاذه فاطمه تا هو كتستعملوه. ضروري نستعمل فيه حسب. اصدقائي عزيز عليكم تاكلوا السمك اه مزيان حيت هو مفيد للصحه. شنو المرحله الجايه استاذه فاطمه؟ غادي ناخذوا شويه ديال الزعتر. فين هو الزعتر؟ شكون اللي باقي عاقل عليه؟ غير صفاء اللي عقلات عليه. يلا هنا تنوض تاخذ معاها الزعتر. وغادي نحكوه بين يدينا اها بهذه الطريقه هذه. واخا انا غادي نعطيه. ها هو الزعتر ها هو الزعتر. استاذه حكيتي غنحكوه بين هي دارت لي بحال هكا. ها عطيني يديك عطيني يديك عطيني هاي. يديك ليلى. حكاتو هكا شوف كي غندير شوف كي غندير بلاتي غنحكوه بحال ونديرو هكا. هكا. مازال نزيدو نحكو يلا شويه. كلشي يدير بحالي كلشي يدير بحالي. يلا يلا يلا. عندك تخيس يدينا بالزيت عندك تخيس يدينا بالزيت. زيد شي شويه عالي تما. من بعد غادي ناخذوا يزير حتى هو غادي حتى هو نحكوه نفس- حتى هو. يلا كلشي يهز شويه ديال الزير شويه. لا زيدي شويه هرديك هرديك هكا صافي. هزي شويه ها انت هزي شويه. عرفتي كي غنديروا ليه كي غنديروا ليه عيشي شويه. نديروا ليه بحال اللي درنا الاول. نديروا ليه هكا ونضحكوا مازال نحكوه مزيان. ونحكوا ونطلقها. يلا حكوا. لا كل واحد شويه. من بعد غادي ناخذوا زعتره. يلا ليلى تنسيه. انا نعطيكم جلس. زعتره ما نحكوهاش. غير شويه صفاء هزيتي بزاف. يلا هزي شويه ديال زعتره غير شويه شويه انت ما نحكوهاش. زعتره غنديروها نيشان هاك. هزي شويه زعتره غنديروها نيشان. يلا كلشي اللي هز شويه حطو فيه. يلا حط هنايا. استاذه واقيلا حنا كثرنا الاعشاب نزيدو الزيت. زيدي شويه الزيت. واه ما هيا تخص زيدو تزيد صفاء. يديك. مزيان زيدها صفاء الزيت. مزيان. الله صافي. شنو غادي يديروا من بعد دابا؟ ناخذوا أستاذة؟ الملحه. ناخذ شويه مليحه. اكرام عندك تكثروا الملحه؟ غير شويه غير الملحه شوية غير الملحة. شويه ياك. الملحه شويه الملحه. ماشي. كل واحد يدير شويه. يلا شويه الملحه. اكرام بان لي ملحتوها بزاف. شويه وقالوا لنا بلي هي راه نديرو ماشي ناقصه شويه د الملحه. شوفي شحال دايره ما حيت هو كيكون تقدرش ناقص تاكلوها. شوية الملح. صافي بركه قالت لنا استاذه بركه من الملحه. دابا ناخذوا الابزار. شويه شويه الملحه. الابزار. هاك غير شويه. يلا هزو كل واحد. عطيني يديك انا نعطيك عطيني يديك. هانا صافي غير شويه. هذا اللي طاح نخليوه. هاد الحوت فين غادي نطيبوها استاذه فاطمه؟ هذا الحيت كيطيب في الفران. صافي اذا انا غنمشي نسخن الفران على ما وجدتوا الحوته ديالكم. واخا. يلا وا من بعد من بعد- كناخذوا الحوته. من بعد ما نقينا الحوته مزيان اييه كما كتشوفوا هكذا غادي نخلطوا هذا المقادير هكذا مزيان. يلا يدينا. خلطوا. بلاتي باش نخلطوا كاملين. ندفعوا الحوته قدام. يلا كاملين نخلطوا باش ما نوصلوش يدينا بزاف. غادي نعمروا الحوته من الداخل. يلا عمر ذوك المقادير. من داخل صافي انت مسح بشك. يلا انت يلا عمر نعمروها معاهم. هنايا نعمروها هنايا. ها يلا نتعاونوا. صافي عمر شو خليو شي شويه بها باش غنديروا من الفوق عاوتاني ماشي كلشي لداخل. ماشي كلشي. كنخليو واخا، شي شويه. صافي نخليو هاد الشويه باش نديروه من الفوق. احنا غنسحب. صافي لا ما نديروش دابا من الفوق ماشي دابا من الفوق دابا نديروها لداخل. صافي غادي ناخذوا الموس نفلحوها شي شويه بحال هكذا. يلا ديروا من الداخل كلشي يدير من الداخل. نعاود نزيدوا شويه. بهذه الطريقه هذه اييه
الموس ما خصوش يقاسوه الدراري الصغار. لا ما يبقاش شحال تعلمهم نتوما. واخا يعني المساعدة نديرو ديالكم حنايا نتوما. نعاونوهم حنا نصايبوه. واخا واخا استاذه. يلا يلا نشدو كاملين غير هنا. يلا يلا لا ما ديرش من الفوق، ما ديرش دابا، ماشي دابا كنديرو من الفوق. صافي نتوما شدو الحوته باش انا ما خصناش نزيد نديرو هادشي من الفوق، قلنا نديرو كيف ما كدير الاستاذه. واخا من الفوق باش تدخل فيها مزيان التوابل. عطيني. دابا ناخذ شويه ديال الاعشاب ونحاولوا ندخلوا هنا في يلا كل واحد ياخذ شويه ونديروهم في هادو اللي حلينا بموس. واخا يلا عاونوا. لا خويا ما بغيتش. علاش؟ ماشي مشكل، ماشي مسخين، راه فيهم غير العطريه. ما تعاونيش. ما كتجيش خويا. ما كتجيش خويا، بغيتش تعاوني. دابا فاش غطيناه غادي ندخلوه للفران صافي غنديوه يطيب. واخا تبارك الله عليكم. ساليتو التحضير ديال السمكه؟ صافي سالينا دابا. صافي دابا نتوما حضرتو، انا وعلي واكرام غنمشيو نطيبو في الفران. واخا يلا يا علي يلا علي. احنا جينا. كي جاك طيبنا استاذه فاطمه؟ زوينه، وكنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم عرفتي راه باينه بنينه كتشهي. بالصحه والراحه. علي عقلتي انا الوصفه باينه غادي تمشي غادي تطيبها. ضروري غنطيبها في الدار عندك ونعرف. ما تعرضش عليا انا واكرام وفانكوش وحتى سونيا. لا داكشي ضروري. صافي. وحتى نتوما اصدقائنا راه بغيتو طيبوها راه ساهله الوصفه ديالها. اصدقائي نزينو استاذه فاطمه غادي قبل ما ندوزو نزينوها لمرحله دابا. التذوق. واخا غناخذوا المعدنوس، ورقه ديال المعدنوس. اصدقائي مع استاذه فاطمه. المعدنوس. يلا كل واحد يهز شويه، كل واحد يهز شويه. هاك نديرو في الطبسيل هاكا بهاد الطريقه هادي. هاك هاك صافي هاك هاك. هاك هاك ها انا. يلا كل واحد يحطو في جهه. شوف استاذه شوف كل واحد يحطو في جهه. وحنا نخدموا هنا. يلا يلا نديرو شوف هكا. استاذه شنو درت لي بحال هكا. نقادو نزيدو. شكون اللي بغى يزيد؟ شكون؟ انا استاذه فاطمه ما يمكنش نبقاو تنشوفوا في هاد الحوته بلا ما ناكلوها. اصدقائي شكون اللي بغى يذوق هاد الحوته؟ صافي منين غنبداو استاذه فاطمه؟ نبداو من شنو عجبك دابا هي طيبه قدامك تفضلي. يحيدوا الجليده ولا تتكال حتى هي؟ لا كلها واخا بجديده ماشي مشكل. كيف جاتكم اصدقائي الحوته بنينه؟ بزاف ولا شويه؟ بزاف. وحتى نتوما اصدقائنا اللي كتشاهدونا خصكم تجربوها، راه الوصفه سهله ولذيذه بزاف. اذا اصدقائي دابا استاذه فاطمه دوزنا معها وقت زوين بزاف. شكرا استاذه فاطمه وشكرا على هذا الحوت الجديد وعلى هذه الوصفه. بالصحه والراحه وشكرا لكم حتى نتوما. الله يبارك فيك استاذه فاطمه. اصدقائي نغنيو حتى حنا شي نشيد الاستاذه فاطمه باش نشكروها على هذا الوقت الزوين اللي دوزنا معاها. يلا نديرو استراحه دابا نغنيو النشيد عاد نكملو من بعد. صافي واحد جوج ثلاثه. دابا نبداو النشيد مع اكرام. يلا. شحال يعجبني برنامجي كنقضي فيه أجمل أوقاتي. شحال يعجبني برنامجي كنقضي فيه أجمل أوقاتي. شحال يعجبني كل ما فيه لعب وتربية وترفيه. شحال يعجبني كل ما فيه لعب وتربية وترفيه. شحال يعجبني كل ما فيه لعب وتربية وترفيه. شحال يعجبني برنامجي ولا لا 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 ولا لا. اصدقائنا الحلقه ديال اليوم سالات. كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا وقضيتوا معنا وقت ممتع وزوين. اسبوعنا مازال متواصل بمدينه ازرون. نتلاقاو غدا ان شاء الله. باي باي.
ايوا سلوى، ما عندي ما يتسالكم على هاد الطويجنات اللي كتقدموا لنا كل مره. شفتي يا فنكوش، في اي منطقه بعض المرات كيصوبوا لنا شي طويجين. يام عرفتي شحال كيبان شهي. فنكوش، وغادي ندير انا وياك واحد القضيه. مني غتجي صديقتنا سلوى غادي تعاود تصوب لنا كاع الطويجنات اللي داروا في المناطق اللي دازوا عليهم. يام اذا كنشكروك سلوى، وكنشكروا الاصدقاء اللي كانوا معاك كيف ديما. Et maintenant les amis, on passe à la rubrique merveilleux doigt avec notre ami سعاد. On se retrouve juste après. Mes amours, bienvenue dans notre atelier de bricolage, mes merveilleux doigts. Alors aujourd'hui, les enfants, nous allons réaliser ensemble un chef-d'œuvre, un tableau de rang à la manière de Kandinsky. Oui, vous avez bien entendu les enfants, j'ai dit Kandinsky. Vous pouvez le répéter derrière moi? Kandinsky. Très bien. Alors les enfants, Kandinsky, c'est un artiste peintre russe. Et c'est l'inventeur de l'art abstrait. D'accord les enfants. Je sais que je vous ai balancé un nombre important d'informations. Kandinsky, artiste peintre, art abstrait. Ne vous inquiétez surtout pas. Je vais aller tout doucement avec vous. Les enfants, tout ce que je viens de dire signifie simplement peindre un tableau de rang multicolore et de tailles différentes. Tout simplement du plus petit au plus grand. Le tableau de rang à la manière de Kandinsky nécessite tout d'abord tracer un quadrillage. Alors, je prends mon crayon et sur mon papier canson blanc, je vais tracer un quadrillage de 2 lignes et 3 colonnes. Très bien. Donc, je trace une ligne horizontale. J'ai tracé ma ligne horizontale, chose qui me donne 2 lignes de mon quadrillage, bien sûr, et 3 colonnes avec des lignes verticales. Voilà. Et c'est comme ça que je vais obtenir un quadrillage de 2 lignes et 3 colonnes. Parfait les enfants. Donc, je vais commencer tout d'abord par placer un tout petit rang, tout mignon, rikiki, au milieu de mon cadre. Voilà. Et puis, je trace un moyen. Et puis, un grand. Et encore plus grand. Et plus grand. Et méga grand. Voilà. Et je continue de la même manière jusqu'à ce que je réalise un tableau à la manière de Kandinsky au rang multicolore. Voilà, donc je change de couleur. Je dessine un autre rang tout autour du premier. Voilà. Là, je mets un petit à l'intérieur. Et voilà. Les enfants, vous savez quelque chose? Personne n'est à l'abri de révolutionner l'art. Oui, c'est ce que je suis en train de faire. On l'appelle l'art abstrait. Et c'est facile à réaliser. Donc,
Ceci veut dire que nous pouvons tous être des artistes peintres de l'art abstrait. Très bien. Et dites-moi les enfants, est-ce que ça vous intéresse de connaître l'histoire de Kandinsky, notre artiste peintre russe et inventeur de l'art abstrait? Oui, je sais que vous êtes curieux et que vous adorez à ce que je vous raconte des histoires, n'est-ce pas? Parfait. Alors écoutez-moi bien. Un bon soir de printemps, notre cher artiste russe Kandinsky ouvre la porte de chez lui. La porte laisse un faisceau de lumière se projeter sur le mur de l'entrée. Et tiens, ça donne un magnifique tableau multicolore. Kandinsky était tellement fasciné par le tableau. Le lendemain matin, il essaie de reproduire ce tableau qui était d'une indescriptible beauté. Et paf, pif, pouf, il invente l'art abstrait. Oui, un tableau avec des rangs multicolores de différentes tailles. Vous voyez les enfants, nous pouvons tous être des artistes peintres. Du jour au lendemain, vous savez les enfants, au Maroc, nous avons une artiste peintre qui fait un art que l'on appelle l'art naïf. Oui, répétez avec moi les enfants, l'art naïf. Eh bien, notre peintre marocaine s'appelle Chaibia Talal. Justement, elle fait de magnifiques tableaux avec des figures multicolores. Je vous invite les enfants à faire une recherche là-dessus et vous pouvez même reproduire ces tableaux. C'est magnifique à regarder. Vous savez les enfants, notre artiste peintre marocaine figure à l'échelle mondiale avec les grands peintres, comme par exemple Picasso ou Michel-Ange. Je vous invite vraiment à faire une recherche là-dessus. Vous allez vraiment être fasciné par la beauté de ces tableaux. Oui, et là je continue mon tableau au rang multicolore à la manière de Kandinsky. Et comment appelle-t-on cet art? C'est l'art abstrait. Bravo mes amours. Donc aujourd'hui, nous avons appris 2 types d'art. Oui, l'art naïf, très bien. Et l'art abstrait. Bravo. Donc nous pouvons être des artistes peintres tout en réalisant des tableaux avec des formes différentes et multicolores. Et je continue, je mets un petit rang au milieu, noir, un moyen, voilà, et puis plus grand, un tout petit peu plus grand, voilà. Moi, j'adore faire de la peinture, les enfants. Et vous? Oui, c'est apaisant. Je mets un rang jaune
Ben, c'est pas grave si les couleurs se mélangent. J'espère vraiment que vous réalisez ce genre de tableau chez vous. Vous allez vraiment être fasciné par le résultat. Voilà, excellent. Mes amours, vous voulez qu'on restitue ensemble les différentes couleurs utilisées pour réaliser mon tableau de rang à la manière de Kandinsky? Allez-y. Donc, j'ai utilisé le rouge, parfait, le jaune, le noir, le vert, le bleu et le blanc. Vous savez ce que je vais faire maintenant pour remplir ces parties-là? Eh bien, je vais commencer à mélanger les couleurs. Ouais, je veux révolutionner l'art avec mon tableau là, avec cette reproduction, n'est-ce pas? Voilà. Voilà. Je mélange le rouge et le vert. Parfait. Waouh, j'adore le résultat. Parfait. Je mélange le bleu et le jaune. Pourquoi pas, hein? C'est magnifique. Et là, j'ai envie de mélanger le vert et le blanc. Oups. C'est génial. Franchement, je suis fascinée par mon tableau. Moi, j'adore l'art. Et vous, les enfants? Et surtout, quand il est abstrait ou naïf. Je continue à mélanger mes couleurs. Il faut couvrir toutes les parties de mon papier. Voilà, je mélange l'ensemble des couleurs et voyons ce que ça donnera. Il faut oser, les enfants, il faut vraiment oser. Tiens, ça a donné un gris. Bon, je prends un petit peu de ce côté-là pour pouvoir terminer mon tableau. Waouh! C'est vraiment génial, les enfants. C'est magnifique. Le résultat est magique. Mes amours, j'ai terminé la réalisation de mon tableau à la manière de Kandinsky. Je vous invite à faire la même chose chez vous. Vous allez vraiment vous régaler. Notre atelier touche à sa fin. On se retrouve dans le prochain. Et amusez-vous bien. Bisous, bisous. Ciao, ciao. Merci Saad. Et on se retrouve jeudi. Au revoir. اذا اطفالنا ككل حلقه كنكونوا استمتعنا معكم واكيد حتى نتوما كتكونوا استمتعتوا معنا بزاف. غادي نقول لكم نخليكم مع لا شونسون دو لا سيمين ونتلاقاو غدا ان شاء الله. باي باي. يلا اطفالنا انا وانتم وصديقنا فنكوش غادي نغنيو مجموعين. يوبي. Un crocodile s'en allant à la guerre disait au revoir à ses petits enfants, traînant ses pieds,
ses pieds dans la poussière. Il s'en allait combattre les éléphants. Allez, crocro, les crocro, les crocodiles. Sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Allez, crocro, les crocro, les crocodiles. Sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Il faut donner une marche militaire dont il mâchait les mots à grosses dents. Quand il ouvrait la gueule tout entière, on croyait voir ses ennemis dedans. Allez, crocro, les crocro, les crocodiles. Sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Allez, crocro, les crocro, les crocodiles. Sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. أصدقائنا نتلاقوا بكم غدا إن شاء الله، ما تنساوش كنبوسكم بزاف.